السلام عليكم خوتنا، مرحبا بكم toujours magasin جوكا بلوس. ما l'équipe كيما وعدناكم، نقول لكم باذن الله كيفاش اسامه؟ Toujours la puissance. Toujours l'affaire l'équipe. L'affaire تاعنا تاع اليوم راهي في survêt shocking كينسينتون original، شابه بزاف l'équipe. لندن تلبس وحدك ما فيهاش مليح. Survêt ما شاء الله l'équipe، les tailles من S double XL، عندنا فيها deux couleurs واعرين بزاف. تبع فيديو الاخر دوك تسمع السومه، باذن الله السومه تكون في المستوى. هذا l'équipe كيما وعدناكم، survêt كانسيتون original jogging 100% coton بلا capuche، حاجة شابه بزاف l'équipe. قلنا عندنا فيها deux couleurs، couleur هذه اللي لابسها اسامه، deuxième couleur تاعها noir بال gris. La marque كانسيتون تعرفوها كاع، la gamme l'équipe. Survêt ما شاء الله في ال simple présentable، السروال تاعها ب slim ما شاء الله. صار تجي الطبعة تاعها لهنايا. قلنا l'équipe les tailles من S double XL. Le prix تاع هادي magasin جيب بلوس 6900، 690 الف l'équipe، prix imbattable باذن الله. Voilà هذيك l'accessoire تاعها، fermeture الواعره اخويا بلا capuche. هذيك la marque تاعها داخل، هذيك كيفاش تجي coton مقطنها هايلة. Couleur هادي كيما اللي لبسها اسامه، deuxième couleur تاعها noir كيما هادي اللي راني لابسها. ما شاء الله. قلنا les tailles من S ل double XL و le prix تاعها 6900، 690 الف. وباينه كي تجي ال magasin جيب كابريس كيفاش اسامة تسالوها معنا بلي حتى الله فيكم l'équipe، ما تبخلوناش l'équipe، عاونونا بال j'aime وال partage، وباذن الله le prix toujours يكون عندنا، toujours يكون عندنا. حنا قد ما نخرجوا ال quantité قد ما ندير لكم السومه الواعره l'équipe. ومرحبا بكم وبارك الله فيكم، وان شاء الله ربي يفتح علينا وعليكم ان شاء الله. السلام عليكم.